السلام عليكم حبيباتي الغاليات، ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تلقاكم la vidéo بخير وعلى خير. هذا الفيديو لاصحاب المشاريع ولا نقولوا لاصحاب مشاريع الخياطة. شوفوا بعد الفيديو هذاك بزاف بزاف لا غير قلت يا ربي لا غير غطوني بزاف اللي حبوا يبداو، حبوا démarrer وما عرفوش كيفاش. وشوفوا باش نقول لكم كاين اللي يمد لكم الصح ما كاش. وهذا الفيديو شوفوا نعتبره صدقه على كل وحده على عندها ولدها في الغربة ولا بنتها في الغربة ولا هذوك الحراقه مساكن. والله هذا الفيديو صدقه نشروه ان شاء الله. شوفوا المعلومات اللي حنمدوهم لكم ما كاش اللي يمدهم لكم parce que يخبوهم، يخافوا المنافسة، وكما يقول لك الرزق على ربي، حانوت قدام حانوت وكل واحد يسترزق، هذه هي الدنيا. اليوم جبت لكم الاسرار تاع شوفوا تاع المشروع، كيفاش تبداي مشروع collection كيما هذا المشروع اللي راهو رائج دوكا، وجبت لكم كيفاش تحلي ورشه خياطة. حبيباتي الدعوة الدعوة لخواتكم كامل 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 اللي راهم في الغربة، دعوه دعوه خاصة. شوفوا كل بالك واحد فيكم يكون دعوته مستجابة في هذا العواشير وهذا الشهر ثاني، هذا الشهر كريم شهر شوال. كل وحده تاني راه صايمه، ندعو لخاوتنا في الغربة ربي يفرج عليهم، surtout اللي ما عندهمش كواغط ان شاء الله يولوا لماليهم، وان شاء الله كل واحد ما عيدش هذا العيد مع ماليه ان شاء الله العيد الجاي راح يكون باذن الله يعيد مع فاميلته وماليه. نبداو على بركة الله. شوفوا البنات ولا ينسى باش ما تزعفوش عليا، كل وحده حبت دير مشروع نقول لك حبيبتي ما تقعديش تخلي الزوج تاعك يصرف عليك. شوفي كيما يقول لك ب200,000 انا نضمن لك ديري مشروع، واللي يقول لك ما كاش منها دوك نجي نثبت لك بلي كاين منها. انا بديت بسعر 200,000، صدقوا او لا تصدقوا، والحمد لله دوكا عندي اتولي مصغرة، ان شاء الله باذن الله راح نكبرها. دوك استناو برك نكوبي la vidéo، الاذان راه ياذن ونعاود نولي لكم. عاودت وليت لكم البنات. شوفوا انت راكي قاعدة في الدار وكاين الناس راهم هاربين وتقولي من يجيبوا، من يشرو ذهوبات، من يشرو طوموبيلات، من راهم يطلعوا. هادو الناس نقول لكم باللي تعبوا، parce que باش ديري مشروع وتكبريه هكا بالعقل بالعقل تتعبي، تولي انت تزيدي المشروع تاعك من عندك باش يكبر ويكبر ويكبر. المهم يا البنات اليوم جبت لكم الاسرار، انا بديت بيهم. القائمة هذو اللي راني جبتهم لكم انا شريتهم، وكما شفتوا دوكا الماشينات ديتهم l'atelier، mais انا دوكا شغل نحيتهم من الدار بعد ما اني بديت. شوفوا اللي عندها قيمة 13 مليون ونص نقول لك روحي شري droite و surjet. الا ما عرفتوش مين يديرون فيها promotion انا نبعث لكم la page، وماشي ما رانيش ندير لهم زعما ترويج، juste لكل وحده ليكم كل حاجة تكون تفيد النساء انايا ياك نجيب لكم نمد لكم الاخر، ماشي ترويج لهذوك الناس، ونعتبرها صدقه على روحي على ولادي. هذه هي الدنيا، ماشي كل حاجة ترويج وكل حاجة بدراهم. الا ما لقيتوش وين يباعوا 13 مليون ونص نمد لكم page لحق لكم الماشينه تاعكم مركبين واجدين حتى للدار، ماشينات industrielles كيما راكم تشوفوا. قلت لكم اول حاجة تشروها هي droite و surjet اللي راهم يديروا 13 مليون ونص، ماركة مليحة. من بعد هذه هي البدايات تاع المشروع المصغر، مازال ما بدينا في ورشه خياطة، هذا تاع المشروع المصغر اللي راهو معروف ب les collections دوكا ولا ال brand. كيما راكم تشوفوا تزيدوا تشوفوا القماش. القماش كاين زوج انواع، كاين المراة اللي عندها راس مال. وش معناتها عندها راس مال؟ معناتها عندها حوالي 2 ملايين. هذا راس مال تروح تشري quantité تاع القماش ولا تشري زعما ثلاث رولوات ولا تقطع تروح تفصلهم وتخيطهم وتصور في بلاصة مليحة ولا تصور في استديو. les استديوهات راهم رخاص، 200,000 تصوري تصورك bien في استديو وتبدا تروج لهم في مواقع التواصل الاجتماعي، دير لهم sponsor. هذه هي. وكاين اللي عندها فقط 200,000. كي تكون عندك فقط 200,000 سواء عندك droite سواء عندك الماشينات ولا ما عندكش، تروحي تحكمي تصاور تاع الناس وتروح لعند خياطة. بعد ما تجيك اكيد ال commande، كي تنشري Marketplace تنشري ديرها sponsor، كي يجوك les commandes تروحي عند الخياطة تشري 200,000 هذيك تاع القماش، تشوفي خياطة تتعامل معاك. شوفوا نعطيكم الاسعار، راهم من 70,000 يخدموا، كانوا 50,000 دوكا راهم من 70,000 80,000، كاين حتى اللي يلحقوا 90,000. راني هدرت مع وحده البارح راهي قالت انا نخدم 90,000. تخدم لك 90,000، انت تعرفي الربحه تاعك من الاخر، الربحه من القماش ومن دراهم الخياطة وتبيعي باذن الله. كيما راكم تشوفوا هنايا وزيدوا les cartes visite. les cartes visite هم اللي تخدموهم، انا طاحوا لي les rubans و le logo و les cartes visite طاحوا لي 300,000، قريب 300,000 غير 10,000 بالتوصيل. كيما راكم تشوفوا. زيدوا هذا لوغو هذا تلصقوا به فوق الاخر باش تعرفوا ال colis تاعكم بلي ما تحش، وزيد تاني طابع مليح عند الزبون كيشوفك شغل كلشي مريقلي عندك. كيما راكم تشوفوا هنايا هادو، وتزيدوا ثاني les rubans دوك نوريه لكم، و les sachets اللي مكتوب فوقهم الاخر تاعك. هادو شوفي سوا خيطتي نتيا ولا خيطتي عند الخياطة تستحقيهم. تسمى الخياطة تقدري، كاين خياطات 80,000 دير لك ف l'emballage، دير لك كل شيء، وكاين خياطة تقول لك انا نخيط ونحدد لك كامل وانت ديري في l'emballage. عندك تاني الخيوط، انت اللي تشري الخيوط. وعلاه الخيوط؟ حتى كون تخيطي انت تشري الخيوط، ما تخيطيش انت تشري الخيوط. هادو هما les rubans اللي قلت لكم عليهم. الخياطة ماشي الخيوط ما عندها، ما عندك الخيوط وما عندك les barrés. تما منين يخصها اللون ولا تدي لها لون جديد راح تدي لها معاه les barrés والخيط bien sûr. وتاني عندك ال sachet تاع l'emballage، هادوك البيوضه الشفافين، déjà راني موريت لكم، درت لكم بزاف les vidéos. هذه هي كيفاش تقدري. وعندك المقص تاني تشريه الا كنتي انت تخيطي، sinon المقص تاع الخياطة بلا ما تشيلها، و les coupe-fil انتي والاخر تاعك. هاد شوفوا المشروع المصغر الا كنتي بالماشينات راح يديلك حوالي نقولوا 18 مليون كي تكون تشري زوج ماشينات باش تشري كل شيء واش خصك وتبداي ال brand تاعك. sinon الا كنتي عند خياطة ما راحش يديلك بزاف، راح يديلك حوالي كي تشري هكا تسمى كمية تاع القماش راح يديلك حوالي 3 ملايين maximum. نروحوا لفتح ورشه خياطه، وهذه اللي راكي تحوسوا ليها كامل بزاف يا البنات. عندكم باش تحلي ورشه خياطة لازم لك اول حاجة زوج تاع السورجي، وحده 5 fils وحده 4 fils. كاين اشياء نخيطوهم بال 5 fils ماشي بال 4 fils، وكاين اشياء نخيطوهم بال 4 fils ماشي بال 5 fils. وشنو 5 fils؟ تتطلب خيط كبير زياده. وتشري خيوط تاع السورجي، لازم لك 20 خيط ابيض و20 خيط اسود. ما تحوسيش على الالوان تاع السورجي، حوسي غير ابيض واسود، هذو الالوان الاساسية في السورجي. هذه في البداية، من بعد تولي تحوسي تشري الوان واحدة اخرى. عندك 40 علبه، ماشي 40 راس خيط، معناتها تشري 40 علبة خيط تاع ال droite مخلط bien sûr الالوان، وتشري بزاف الابيض والاسود parce que تسحقيهم، ولا الالوان اللي تعتمدي عليهم. تبعدي بزاف تشري ال rose، كيما ال rose ما تشريش بزاف، كاين اللي يبيعوهم مختلطين. ال rose عفايس اللي ما تستعمليهمش بزاف، ça dépend. كاين كيما الحجابات ما نستعملش فيهم بزاف الاحمر، ما نستعملش فيهم ال rose، هاد العفايس، هاد الالوان الفاقعه. عندك الا حبيتي تبداي la façon، معناتها تجيبي الفصاله ولا تجيبي من عند les ateliers الكبار وتبداي تخيطي، هذه ما تستحقيش فيها بزاف عفايس كيما الخيط هما يجيبوه، ولا تكون عندك غير الماشينه هدا ما كان، وتجيبي bien sûr خياطات يعاونوك. الخياطة الا مدلك مول l'atelier زعما 10,000 في الحاجه، مدي لهم 4000، هذه هي. المهم parce que انت محسوب l'électricité عليك، كاين بزاف عفايس عليك. الخيط ما عند مول l'atelier. ولا حبيتي تبداي مشروعك الخاص انت عندك، لازم لك على الاقل ربع سيريات، ال série فيها 6 تاع القماش، على الاقل اربع سيريات. وتاني تزيدي تشري مقص كهربائي. المقص الكهربائي كاين انواع، كاين رخاص، كاين عندكم تاني وريت لكم هاد ال sachet، ما وريتهولكمش مع الاول. لازم تشري sachet هكا باش تبان l'emballage تاعك مليح. راني نقول لكم اللي تبدا على قانيها، ماشي تبداي تبعتي لهم ساشيات هكاك ومن بعد الناس كي يشوفوك راح يحقروك بالعين. ابداي على قانيك، ما حاش تلقاي اللي يحقرك. ولا كي تبعتي لهم sachet هذاك تاع 2000 راح يواسو. هادو تشري 100,000، قلت لكم 100 ب 300,000 كما قلت لكم. مقص كهربائي لازم، ولازم 40 paquets تاع les barrés bien sûr. les barrés لازم تجيبي بزيادة les barrés قد ما قدرتي تجيبي، parce que des fois يتكسروا تحصلي. عندك اربع مقصات bien sûr، كل خياطة عندها المقص تاعها. وعندك اربعة تاع les coupe-fils، اربعة les coupe-fils، لازم les coupe-fils. وتقدري تشري اكثر هاد الاشياء الا كانت عندك ال budget تاعك كبير. المهم الا قعد لك ال budget دائما تخلي دراهم عندك، ما حاش تصرفي كاع دراهمك، ça dépend شحال راح يبان لك. المهم حبيباتي الغاليات، هادو هما اساسيات كيفاش تبداي مشروعك خاص المصغر، ولا والاساسيات كيفاش تبداي ورشه خياطة مصغره. هذه في البدايه، ومن بعد ورشه الخياطة الكبيرة راح تستحقي ان شاء الله، ربي يرزقنا ويرزقكم. كيما يقول لك ورشه الخياطة كبيرة، ربي تسحقي ماشينه تاع السورجي وتسحقي بزاف تاع ال droite وتسحقي. ان شاء الله ينجح كل وحده فيكم، ان شاء الله يكون فدتكم بهذا الفيديو. ما تنسوش حبيباتي الغاليات تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس باش يلحقكم كامل جديد تاعي. وهذه البداية تاع الفيديو، مازال نزيد لكم ونزيد لكم. واش نقول لكم؟ نقول لكم الى اللقاء.